السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Et voilà, on est à le parc, le château du parc, le château du parc de Savigny. On va commencer. Salam Foti, salam. Il va taper à le château du parc qui est là, il y a le parc Savigny, c'est orge. Chez Zoé, on le mort. Il est parce qu'il est beau. تبارك الله تحت الشجر امراض الدنيا بالمعنى. واو مانيفيكس. واو شاتور سات بلاس. هنا النهار الاول فين جيت فرنسا كنت كنسكن زعما في هذه المدينه هذه صافي نيسي اورج. كنت كنجي لهنايا كنجلس كندوز النهار كامل كيما يدار. تما كنتلقى مع الناس سولهم على الخدمه سولهم على البلاصه المدينه كي دايره ولكن مدينه كالم. هاد الوقت كنت كندوز محداه ديما هنا كنت كنجي نصيد الحوت فيها الحوت هاد لا غيفيغ الصغيرة الزبونة. مازال نوريكم شحال من حاجة زوين واحد الواد زويون. فهاد الطيور المهاجرة كتجي الطيور اللي كتصيد الحوت هاهو البجع هذاك البجع هذاك سميتو بحال البط هو الوز كبير هاكشي دورة مرمرة. هذاك الطائر هو كيصيد الحوت خطير. شفت بحيره كبيره ديك البلاصه لا هي اللي فيها البيوض ديال الورد الصغير بيض. كنت كنمشي تما كنتكا كنحط الفوطه والنعاس في امان. ما كاينش شي قيسك هنا ما كاينش شي دوي معاك. ربيع باش كيعجبك هنا الجرده كلها فيها الماء لي غيفيير. فهمت شوف انا كيقول لك الحيوانات اللي كاينين اوفر زيو يا ادميري فيها مختام بيشور واحد الطائر صغير كيصيد وفيها الطائر الاخر وفيها البغوشيت واحد الحوته كبيره كتكون هنايا فيها الوطواط وفيها الضفادع شي زويون فيها الشوف سوري. هادي ما هادي واحد البلاصه ما بريفيري ما بلاص بريفيري انا نوريها لكم دابا عجبني هاد الحوت. الطيور هنايا كيبيضوا بحال هكا المرات كنلقى البيض ديال الوز وديال البط هنايا ها محطوط ديوه نسلقوه نطيبوه. انت واحد الطائر راهو ديال العش ها شوفوني كيجيو عندي سبحان الله العظيم. هو مبيض هنايا بريد بريد هاد البلاصة كان كيكون كنلقى البيض فهاد البلاصة. فهاد البلاصة كنت كنلقى البيض فهاد الجناب هادو سبحان الله العظيم كنلقى البيض ديال الوز.
طبيعة زوينة في فرنسا حقيقة، كلمة موجود في ما مشيت كلمة. سبحان الله دابا يشوفوني يجو عندي كيجري هذا واحد النوع تاع الطائر صغير كيف زيدك. شو التربية شو التربية ويلي تبارك الله زيدك زيدك جهتي عطي هذاك الشماكة هي ديال خوتك ولادك ما كيبغيش يجوا عندينا يا مالهم الله فيك الزين عاش خد فين موليداتك هما عيطهم ما يالك مخلوع ادخل ويلي انت مخلوعش هاك هاك مالك حشمال مني اش زيد اهل او مالك هيك انا صاحبك ديما كنجيب لك الماكله وانت الله فيك ها اكول صح برافو هاكولو هذاك شوية الحلوى اللي عندي نعطيها لكم مالو ما شاء الله ما شاء الله كويك كويك لا تخاف إن الله معك سبحان الله الآن إن الله معك طائر جميل ذو رأس أبيض أسود أسود اللون رأسه أبيض سنطحته أبيض بيضاء cet oiseau il est noir son front il est blanc واو البطة كديرة سبحان الله العظيم واو ما شاء الله ما شاء الله البطة كديرة كويك
زوين هاد البطاطا صغيره. هالي كريب لي عندك كليتو مزيان. واو ما شاء الله حلو حلو. وبيل سبحان الله ما يغطس لهم لتحت. إنه جميل الله الله خالقنا. الكوربو فين موليداتك؟ ها هما عيطهم. مالك مخلوع دخل ويليش انت مخلوعش هاك هاك. هذا واحد المكان واحد اخر كنت فين نجي كنشرب فيه الماء فين ما برد. واحد الواد صغير كيخرج منو الماء الماء تاعو برد زوين زوين. خص كندخل هنا كيجيو الدراري كيجلسو هنايا تخطاو من الشتا كيجيو يشربو يجيو كتو. هاد المدينة هنايا وار سبحان الله العظيم. شو كيما كيدوز كيجي من ديك البلاصه راه هو الماء. بلاصه فيها واحد الماء واعر تشوف سوري داك الخفافيش كاين هنا لا لا شنو هذا